يلومن الحبايب ماخذ الشايب، يلومن الحبايب ماخذ الشايب. رحت للمدرسة وجيت لقيته كانس البيت، وعلى حظ المصخم دوم نايم، على حظ المصخم دوم نايم. وش بي عين حظك المصخم وين نايم؟ سمعتيني؟ انت لو شايف اختي شو مسويه بزوجها كان حمدت الله وشكرته. اي بس انا تغني. زين بعدين انا مو موصيتك على قدم حمرة؟ عمر والله باكر تجيب لك، والله باكر تجيب لك. باكر تجيب لي؟ اي باكر. لا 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 هسه تجيب لي، يلا يلا. ولوين يا الله لوين؟ يا اهلا وسهلا خويا تركي. يا اخوي احمد شلونك؟ والله واجد. شلون صحتك؟ شاي شاي. يمه لا تضوج لا تضوج عادي، يلا يابا ما لازم شاي، شو القضية؟ امس شاربي. اقول لك خويا سولف سولف ايش فيك ضايق؟ شو اسولف عن مانع وجايك على قلم حمرة، وهاي على شاي عاطوا بك قلم الحمرة شلون راح تدبره؟ هاي عود وسطنا على قلم حمرة ولا كماليات مفتحة. انا هم عندي غضب، هم عندي حلبة مال ملاكمة. عوفها هاي حلبة المصارعة انا متعود عليها، انت سولف لي شنو الفيلم شنو قلم حمرة؟ يا اخوي انا مصيبة مصيبتي يومي اغسل واكنس وانظف، وجايتنا هسه الظهر الا تجيب لي هسه قلم حمرة وجيت عليك صارت بوجهها. افا افا والله تصير مثلي شابعها كفخات جايبها دق صبح ومساء ادق عليها. كفخات وهاي المخدة شنو؟ هاي المخدة شخصيتي ضعيفة وطتني نقز. نقز؟ اي يجوز انا هم نقز. اي انت ما سامع انقز لابن العم تحتاج ايامه؟ يمكن صدق والله. شنو تغسيل شنو تنظف، يعني معقولة تغسل وتنظف وما راضي عليك؟ اي هاي شاي تسوي، وهسه تمسح بيها الحوش اذا ارجع لها بدون قلم حمرة. هاي مو مرة، هاي فريد شوقي. اي شو تسوي ما قلت؟ صير مثلي قلت لك، صير مثلي. يصير مثلك؟ احمد احمد. شنو هذا الميز الجايبه وتثرم عليه بصل؟ ها صديقي تركي. وبعدك قاعد؟ انا مو قلت لك اغسل الملابس؟ صدني وصدري. ولك هاي بيفور ما يصدها. اشرب. يا الله اللهم وفقها واستر عليها هاي العضوة. نسوان ببلاش وراتب وقطعة شكو علينا. شنو شو فرحان وتدعي شكو؟ شتى ما درتوا بالقرار هذا مال العضوة مال البرلمان. يا قرار؟ القرار هاي مال يزوجون النسوان. ها والله العظيم شتى ما وين هنا الله ويدك؟ والله تريد انت؟ ايه وانا هم اريد. وك هاي شمرة الجنسية. دقيقة. ها. Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. إذا أعجبك الفيديو ادعمنا بلايك وتعليق، ولا تنسى الاشتراك معنا لمتابعة كل جديد، كما يسعدنا متابعتك للفيديوهات السابقة في القناة.